حبيبي، والله اشتقت اقعد انا وياك لحالنا هيك بشي محل نحكي. صدقيني وانا كمان يا حبيبي. حبيبي لا تزعل مني، يعني انا بعرف انه انا بالفترة الماضية كنت كثير متوترة، بس هذا كله لاني انا كنت مضغوطة وعم فكر بوضعنا. ليش شو بوضعنا؟ بتعرف بابا طول كثير بدبي، وكان على اساس ينزل من شي 3 شهور، وكل مرة كانت تصير معه قصة ويأجل نزلته، ونحن حبيبي ما بنقدر نتجوز ليجي بابا. ليش عم يحاكيكي البابا؟ ايه امبارح دق لي وقال لي انه حينزل الشهر الجاي، شو رأيك بهالخبر؟ كثير حلو الخبر حبيبتي، بتعرفي انه ابوكي لازم يرتاح من ضغط الشغل؟ يعني بعدين منه انت بتشوفيه وبشوفك. ايه بس حبيبي انا مو هيك كان قصدي. شو قصدك لكن؟ قصدي بما انه بابا نازل الشهر الجاي، نحن صار فينا نتجوز ونبلش نحضر امور العرس، شو رأيك؟ اهلا وسهلا، بتحبوا تشربوا شيء ثاني؟ لا معلش شوي ثاني، عم نستنى حدا هلا جاي يعني. يا اهلا وسهلا فيكم. شكرا. حبيتها هي عم نستنى حدا، بتعرف انا والبنات نتبع هذا الاسلوب وقت ما بدنا نقعد اكثر، مشان يعني ما يقيمونا من المحل. بس حبيبي انا فعلا عم بستنى حدا، ما عم بمزح. مين؟ اسفة تأخرت عليكم. اهلين امي. اهلين طنط. لا ولا يهمك، كل تأخيرة وفيها خيرة. ايه معناتها جايكي خير كثير. ما فهمت شو قصدك؟ ليش ما فاتحك وائل موضوع تأجيل العرس؟ شو ماما ما خبرتها؟ يلا مثل ما اتفقنا بتردي وراي على الكوبليه، okay؟ okay. فقت بنص الليل عطشانة، طاشش قلبي وروحي نشفانة، وينك يا حبيبي يا عمري ونصيبي، سقيني كاسة مي. اي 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 لك غنجية شوي ليلى. شلون بدي غنجها؟ هي شقفت هاي. اي اي اي، اعمليها هيك على الكوبليه هيك صارت مع رقصة هاي، ما عاد الاي اي اي. فقت بنص الليل مزعوجة، هم كبير بحالي مفلوجة، أي أي. وينك يا حبيبي أي. يا عمري ونصيبي، أي. هديلي بالي شوي. اي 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 اي. فقت بنص الليل مرعوبة، مرعوبة، قابب بدني وكلي مقلوبة، مقلوبة، وينك يا حبيبي هالدنيا عجيبة، ما فيها غير العي. عي اي اي. شو بكي مثل الروبوت عم تحكي؟ ما عاد يطلع معي شيء، الغنية كثير سخيفة. يا الله، لا ما سخيفة. انت شو عم تعملي هون؟ عفوا عفوا قطعتكم. الله الله، شو هاد؟ شو هاد يا لولو؟ عن جد لو كانت ام كلثوم عايشة كانت انتحرت. ما هو بزماناته كان في بصارة تنبأت لها انه ميديا جاي تغني. هلا انا صار لي ساعة مقنعة مشان انت تجي بسخافتك تنزعي لي كل شيء بثواني من الغلاظة، بعدين انت كيف فتي لهون؟ المفتاح الحق علي يعني. نور عطتني المفتاح، قالت لي بركي اجوا ما لاقوني وما كان معهم مفتاح. اخ اللي بيعمل منيح. امسكي امسكي غني لها الكوبلي هذا الاي. ساعديها ساعديها كورس، يلا يلا بلشوا، 1 2 3 يلا تعي. فقت بليل شو؟ يلا. طيب ماشي. فقت بنص الليل عطشانة. معقول ما رح يجي؟ الو اهلين. ايه رامز ناطرتك انا بالكلية. بدك نص ساعة؟ لا لا بالعكس ما في شي، ناطرتك ولا يهمك. يلا okay. لا bye bye. لسه بدها نص ساعة. أحسن شي بروح بشتري لي شي شغلة آكلها. أنا فكرة تأجيل العرس كلها ماني مقتنعة فيها وما عم تدخل براسي، بعدين بابا نازل الشهر الجاي خصوصي مشاننا. يا حبيبتي روقي ولا تضايقي حالك، ما راح نأجل كثير، كلهم سنة أو سنتين زمان ونتزوج. لسه بيقول لي سنة أو سنتين؟ وائل حبيبي نحن صرنا سنتين مخطوبين، يعني شو بدي أعمل؟ بدي أقضي طول عمري وأنا عم بستناك؟ بعدين لهلا ما فهمتني، شو ضرورة هالتأجيل؟ يا حبيبتي وحياتك كثير ضروري، وهلا بس تعرفي السبب كثير رح تنبسطي. تفضل حبيبي، بسطني عم بسمعك. انا اجاني عرض شغل كثير مغري. حلو. وبشركه كثير مهمة بدبي. شو يعني بدبي؟ نور، دبي اللي بالامارات، نفس البلد اللي بيشتغل فيها ابوكي. شو بكي؟ وائل، هلا انت من كل عقلك عم تشرح لي وين دبي؟ انا بدي اياك تشرح لي كيف انت بدك تسافر وتتركني هون لحالي. حبيبتي شوفي، بكره انا بطلع وباخذ الاقامة، وبعد بشي سنة سنتين بظبط وضع سكننا وببعت وراكي وبنعيش هنيك، يعني بنعيش انا وياكي بدبي وبتكوني قريبه من ابوكي. شو رايك بهالخطه؟ طيب شو رايك انه انا ما بدي اسكن بدبي؟ ولمعلوماتك حبيبي، بابا بيخلص عقده بالشركة السنة الجاي، يعني راجع يقعد هون على طول. واساسا انا ما بقبل تتركني هون لحالي وانت مسافر هنيك. نور، انت اذا بتحبيني ما بترفضي، وهيك كان رايها الماما كمان. الماما هيك القصة لكان. قلت لي هيك قالت الماما؟ إيه لا حياتي، الماما غلطانة كتير. أنا ما فيني أقعد استناك هون وأنت مسافر هنيك. وبعدين يا أستاذ وائل، هيك قرارات بناخدها أنا وياك، مو بتاخدوها أنت والماما وبتجوا بتخبروني. أنا آسفة طنط، بس أنا ما كان قصدي. ولا يهمك حبيبتي، ولا يهمك، لا تعتذري. أنا فهمانة شو قصدتي، خلص اعتبريني ما سمعت شيء. أهلين أهلين نرمين، أهلين حبيبة قلبي. كيفك طمريني شو عليانة؟ أهلا نرمين، كيفك؟ بنت خالتي نرمين. نور خطيبتي. شرفنا. قربي